السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم وكنشكركم ومرحبا، وقناة التعليمية كترحب بكم مرة أخرى. بالنسبة لهذا الدرس اللي غنشوفو اليوم ديال لي ويل موتور تيرميك، غنتعرفوا على أول حاجة غنتعرفوا على لي كاركتيرستيك ديال ويل موتور. لي كاركتيرستيك دو ويل موتور من بين هاد لي كاركتيرستيك أول حاجة هي لا فيسكوزيتي. La viscosité, le zouja, la viscosité, l'indice de viscosité, le point d'éclair, point d'écoulement et point d'inflammation. هادو هما عندنا خمسة ديال لي كاركتيرستيك دوال. هادو هما لي كاركتير لا فيسكوزيتي، l'indice de viscosité, point d'éclair, point d'écoulement et point d'inflammation. بالنسبة لا فيسكوزيتي غنعرفو كل وحدة نعرفوها شنو هي كتعني. لا فيسكوزيتي هي لو دوغري دو كولمون، لو دوغري دو كولمون، لو دوغري دو كولمون هي النسبة ديال لو كولمون، هي السيلان، النسبة ديال السيلان. مثلا إلا جيتي كتخوي في الأرض، كتخوي مثلا العسل مع الزيت اولا مع الماء، يعني هذاك غادي يخرج اكثر من الماء. هذاك الزيت اللي هو زيت لوسيور مثلا ولا زيت البلدية غادي يخرج بسرعه، ولكن العسل غيخرج ثقيل حيت هو لا فيسكوزيتي ديالو ثقيله. لا فيسكوزيتي ديالو ثقيله. بالنسبه لانديس دو فيسكوزيتي هو واحد الكاركتيرستيك لي utilisé pour indiquer la variation de la viscosité. هو يعني كنستعملوا هاد الانديس دو فيسكوزيتي pour indiquer la variation، pour باش نعرفوا هاد لا فارياسيون ديال لا فيسكوزيتي، باش نعرفوا هاد لا فارياسيون la variation ديال la viscosité en fonction de température. En fonction de la température هو واحد لانديس اللي كيبين لينا كيأنديكي لنا لا فارياسيون، التغيرات ديال لا فيسكوزيتي ديال هاد لا فيسكوزيتي هادي ديال هاد لا فيسكوزيتي اون فونكسيون ديال لا تمبيراتور. كيقول لك بانه الا كان عندنا لانديس دي فيسكوزيتي طالع، غتكون عندنا لا فارياسيون ديال لا فيسكوزيتي. الا كان عندنا هاد لانديس هذا، الا كان عندنا هاد لانديس طالع، هاد لا فارياسيون ديال لا فيسكوزيتي كتكون عندنا موان، كتكون طايحه، ما كتكونش عندنا واحد لا فارياسيون، ديال لا فيسكوزيتي اون فونكسيون دو لا تمبيراتور. الا كان عندنا هاد لانديس ديال لا فيسكوزيتي طالع صافي. اذا مفهوم، الا كان هاد لانديس دو فيسكوزيتي هو انه واحد الاخر كيبين واحد لانديس كيبين لا فارياسيون ديال لا فيسكوزيتي اون فونكسيون دو لا تمبيراتور صافي. يعني كل ما طلعت لا تمبيراتور كل ما لا فيسكوزيتي كتزاد، يعني الاخر كتولي سائله. يعني هنا كنقول كل ما كان لانديس دو فيسكوزيتي طالع، كل ما لا فارياسيون ديال لا فارياسيون ديال لا فيسكوزيتي اون فونكسيون دو لا تمبيراتور كتكون موان، يعني ما كتكونش عندنا واحد لا فارياسيون ديال لا فيسكوزيتي اون فونكسيون دو لا تمبيراتور، ما كتكونش عندنا مغيله بزاف. بالنسبه لو بوين ديكلير هي واحد لا تمبيراتور لي بلي باس، لا تمبيراتور لي بلي باس، يعني لا تمبيراتور لو بلي باس à laquelle، يعني باش يكون عندنا laquelle le mélange
vapeur, le mélange huile, vapeur, air, sont inflammables. يعني اشنو كيقصدوا بوان ديكلير هي هي لا تمبيراتور لو بلو باس، هي درجه الحراره الدنيا اللي غيمكننا فيها الميلونج ويل فابور اير، لو ميلونج اير ويل فابور اير سون فلامابل، يعني قابل للاشتعال. صافي، اذا هذه هي لو بوين ديكلير. لو بوين ديكلير هي la température le plus basse à laquelle le mélange huile vapeur air doivent inflammable. Vous savez, doivent inflammable. بالنسبة le point de Coulomb, le point de Coulomb c'est la température le plus basse, c'est-à-dire le plus basse à laquelle un lubrifiant contient du sucre. يعني سهلة. هذه le point هي la température le plus basse, la température c'est la température le plus basse à laquelle le mélange le lubrifiant à laquelle le lubrifiant سكول يعني أولي سائل. هي لا تمبيراتور لو بلي باس، لا تمبيراتور لو بلي باس، دائما كنهضروا على لا تمبيراتور لو بلي باس، لو بلي باس على لاكيل لو بريفيون سكول، يعني غيولي سائل، وغيبدا كي يسائل. هنا لا بوين دانفلاماسيون هي لو بوين، هذه هي اللي انتريسي، هي لو بوين اللي غادي تولي لنا فيها الزيت غادي تحترق. هنا كنهضروا على الزيت غتحترق. كيفاش غتحترق؟ كنقولوا الزيت احترقت يعني فقدت لا فيسكوزيتي ديالها، ما بقاتش صالحه. الزيت الا وصلت واحد لا طومبيراتور اللي هي مثلا واحد لا طومبيراتور، دابا غنشوفوا نعرفوا شنو هي. الا وصلت واحد لا سيرتان طومبيراتور كتفقد لا فيسكوزيتي ديالها، ما كتبقاش صالحه للاستعمال، لذلك اش كيخصنا نديرو؟ خاص هاد لو بوين دانفلاماسيون هي لا طومبيراتور على لاكيل لويل بير سا فيسكوزيتي ديالها. هي واحد لا طومبيراتور اللي غتوصل لها الزيت غتفقد لا فيسكوزيتي ديالها، غتولي ماء. يعني ما غاتكونش دير لنا داك الفيلم ديال الويل، ما غاديرناش بارتيسيبيون على لو طونشيتي، ما ديرناش، يعني ما غيكونش داك الفيلم دويل، يعني الزيت فقدت لا فيسكوزيتي ديالها، ما بقاتش صالحه. دونك هنا كنقولوا بان الزيت راها تحرقت. هذه هي اللي كتعني بوين دانفلاماسيون، هذه هي اش كنقصدوا بها بوين دانفلاماسيون. بالنسبه للزيت غنعرفوا شنو هي الزيت، دابا هنا مفهوم هادشي اللي كاركتيرستيك دويل. عرفنا لا فيسكوزيتي هي دوغري دو كولمو، لانديس دو فيسكوزيتي هي واحد لانديس اللي كيعطينا لا فارياسيون ديال لا فيسكوزيتي اون فونكسيون ديال لا تمبيراتور، يعني كلما لانديس ديال لا فيسكوزيتي كان طالع كلما لا فارياسيون ديال لا فيسكوزيتي اون فونكسيون ديال لا تمبيراتور كيكون طايح، ما كتكونش عنده واحد لا فارياسيون كثيره. بالنسبه لبوين دو كولمو، بوين ديكلير عفوا، هي la température le plus basse à laquelle le mélange huile, vapeur, air sont flammables. بالنسبة للبوان دو كولمو هي la température le plus basse à laquelle le lubrifiant سكول. ولا بوان دانفلاماسيون راه عرفناها، قلنا هي لو طومبيراتور هي درجة الحرارة اللي كيفقد لنا فيها الزيت، كتفقد لنا فيها لا فيسكوزيتي ديالها. دابا غادي نشوفوا شنو هي الويل، شنو هي الزيت. قلنا الزيت بانها هي الويل سيتان رافيناج دو بترول. الويل سيتان رافيناج
دو بترول. الويل يعني الزيت، هذا الويل هذا الويل سي ان رافيناج دو بترول، هذا كنديرو من المستخرجات من مستخلصات البترول. اش كنزيدو عليه؟ كنزيدو عليه دي اديتيف، اديتيف تكنيك. اديتيف تكنيك. اذا هاد الزيت هذه كنهزوها كنهزوها من لابوراتوار، كنهزوها وكنزيدوها لان البترول كنخرجوا منه الزيت، كنخرجوا منه الغازوال، كنخرجوا منه ليسونس، كنخرجوا منه لاغريس. اذا الزيت كنخرجوها من البترول. اش كنديروا؟ كنزيدوا عليها واحد لي زاديتيف تكنيك. من هاد لي زاديتيف باش عاد غتولي عندنا ويل صالحه للاستعمال، عاد كتولي عندنا ويل صالحه للاستعمال. من هاد لي زاديتيف هادو خصها تكون عندنا الزيت، خصها تكون عندنا ليبريفي. خصها تكون عندنا ليبريفي. شنو هي ليبريفي؟ يعني خصها تكون ليبريفي، خصها تكون تزيت، خصها تكون دير لنا ديك لا ليبريفيكاسيون. لان شنو عندنا، شنو هو الدور ديال الزيت؟ هو لا ليبريفيكاسيون، الكريساج. خصها دير لنا الكريساج، لا ليبريفيكاسيون. خصها دير تكون نيطوايي، خصها دير لنا نيطواياج. دازتنا على لي بيستو، دازتنا على لي سيغمون، دازتنا على لي كوسيني، دازتنا على لي غيد. يعني خصها دير لنا تكون دير نيطوايي. خصها تكون عندنا كونتر لا كوروزيون. خصها تكون كونتر لا كوروزيون. ما خصهاش البلاصه اللي تكون فيها ما خصهاش دير لنا الصدى. كونتر لا كوروزيون ما خصهاش البلاصه مثلا اللي دازت فيها ما خصهاش دير لنا الصدى. il avoir amélioration à l'évacuation de la chaleur entre les pièces en mouvement. De la chaleur entre la chaleur هذه اما entre les pièces en mouvement، مثلا الفيل بروكا ولا لي كوسيني، لا البراكه مع لي بالي ديالها. لي شالور اللي كتكون عندنا في لي سيلندر. اذا هذيك لا شالور ديال ليكسبلوزيون هذيك il avoir améliorer l'évacuation ديال لا شالور من هاد لي بياس اللي هما اون موفمون. عندنا حاجه اخرى بانها خصها تكون عندنا انتي موس. اش خصها تكون؟ يعني انتي موس يعني ما خصهاش دير لنا ديك كيقولها الرغوه. ما خصهاش دير لنا ديك الرغوه لي بيلدر ديك لي بيلدر ما خصهمش يكونوا عندنا هنايا، ما خصهمش كان لي بيلدر. بارتيسيبي على طونشيتي، participer à l'étanchéité. الزيت خصها ديرنا لا بارتيسيباسيون على طونشيتي، لان حتى الزيت كتدخلنا في لي طونشيتي، فان حتى الزيت كديرنا لي طونشيتي. اذا هادو هما لي زاديتيف اودوبي او لي زاديتيف تكنيك اللي كنزيدو الزيت باش كتولي عندنا الزيت صالحه للاستعمال، اللي هي avoir lubrifié, nettoyé, contre la corrosion, améliorer l'évacuation de la chaleur entre les pièces en mouvement ou là في les cylindres ou là anti-mousse. ما خصهاش تكون كدير لنا ديك لي بيلدر الرغوه. participer à l'étanchéité. هذا فيما يخص الويل. دابا غادي نعرفوا شنو هما لي كلاسيفيكاسيون ديال الويل. كما عرفنا بان الويل قلنا بان هي عندنا دو تيب ديال الويل. عندنا مونو غراد اللي هو مونوغراد كنلقاوها مثلا مكتوب بحال هكا اس ا مثلا 10 دبليو
ياك. وكنلقاو مثلا كنلقاو مثلا اس ا او 40 بحال هكا. اذا هادو هما جوج انواع اللي كنلقاو في الزيت، اس ا او 10 دبليو و اس ا او 40. هادي ويل ايتيليزي ديال ليفر وهادي اتي. يعني هذه كنستعملوها في فصل الشتاء لان دبليو كتعني وينتر بالانجلي. وينتر يعني ديس يعني هذه زيت كتستعمل في فصل الشتاء، هذه كتستعمل في فصل الصيف في ليتي. اذا هذه كتسمى مونوغراد. بالنسبه للزيت اللي عندنا ملتي غراد كنلقاوها على هذا الشكل. كنلقاو اس ا او مثلا 15 دبليو 40. هذه 15 دبليو 40 كنلقاوها جامعه فيها الصيف الشتاء والصيف مجموعين فيها بجوج. يعني بالنسبه لهاد المونوغراد راه يمكن لك دير هاد الزيت في فصل الشتاء، ولكن في فصل الصيف ما خصكش تخلي هاد الزيت، خصك تحيدها وتولي دير هاد الزيت. دابا كنداروا هاد الملتيغراد هاديه انها اس ا او 15 دبليو 40. هذه صالحه يعني ما يمكنلكش تحيدها، هذه صالحه في الشتاء وفي الصيف صافي. بالنسبه لا تمبيراتور بالنسبه لهذه كتوصل لنا حتى الى تقريبا حتى الى موان 20 دوغري سلسيوس، موان 20 دوغري سلسيوس. وما غيوقعناش لا كونجيلاسيون ديال الزيت، يعني ما غاديش تجمد الزيت، ما يوقعلاش لا كونجيلاسيون، ما غاديش تجمد. وهنايا غادي توصلنا حتى الى بالنسبه لهذه كتوصلنا حتى الى 100 دوغري سلسيوس، وما غاديش ديرنا داك لا ما غاديش تحترق صافي. يعني غتوصل حتى 100 دوغري سلسيوس وما غاديش تحترق، توصل حتى 100 دوغري سلسيوس وما غاديش تحترق، يعني ما غتبقاش لا فيسكوزيتي ديالها. اذا هاد الزيت اللي كتستعمل فليفر في فصل الشتاء كتوصل حتى الى موان 20 دوغري سلسيوس. هاد مثلا بالنسبه للديس، مثلا كنقول لك انا بالنسبه للديس مثلا، بالنسبه الا كانت عندك 15 هنايا 15 دبليو، يعني راه كتوصل حتى الى موان 15 دوغري سلسيوس على حسب. وبالنسبه لهنايا هادو راه كلشي توجور كيكون عندنا حتى الى 100 دوغري سلسيوس بالنسبه في ليتي. هذه ملتيغراد حتى هي راها كتوصل حتى الى موان 20 دوغري سلسيوس في ليفر، وفي ليتي راه كتوصل حتى 100 دوغري سلسيوس. هذا هو فيما يخص بالنسبه لي زويل موتور تيرميك. المونوغراد والملتيغراد، مونوغراد فيها جوج، فيها ديال الصيف وحده وديال ليتي وحده. ملتيغراد فيها مشروكين فيها بجوج، ديال الصيف وديال ليتي. هذا هو ما يخص بالنسبه لي زويل ديال لي زويل موتور تيرميك. وكنتمنى ان شاء الله نكونوا في حسن الظن ديالكم. المهم هذا هو اللي كاين، ومرحبا بكم وكنشكركم. وكنقول لك واحد القضيه، انه راه اللي عندي انا كنعطيه، ولكن باش غادي تعاونونا وباش غادي تساعدونا خصنا نتوما تساعدونا. الا نسينا شي فقره ولا نسينا شي حاجه راه خصكم نتوما تذكرونا وتقول لك ودي راه نسيتو هادي، راه ما ذكرتيناش هاد الدرس، راه هذا الدرس خصنا هذا الدرس. نتوما لان الاستاذ المعطي كيعطي داكشي اللي عنده، ولكن داكشي اللي ما عندوش داكشي اللي كيعطي داكشي اللي عنده هو. ولكن كاين شي وحدين اخرين راه ما عارفين شي حاجه اخرى، دايزين شي ما يقدرش هو يقول كل شيء. واخا نديروا الدروس غنديروا، ما نقدرش ندير واحد الالمامه بكل شيء الدروس، ولكن غنعطي داكشي اللي يعني اللي استطعت عليه واللي عارف واللي بين قدامي. ما قدرت شي حاجه غابت عليا، شي حاجه ما يعني غايبه عليا، ولكن خص لي يذكرني بها، يقول لك استاذ خصك دير لنا داك الدرس، راه الدرس الفلاني. يعني خصنا لي كومونتير ديالكم، خصنا تشاركونا بلي كومونتير حتى نتوما. وكنشكركم وشكرا على المشاركه ومرحبا.